يا الله، صباح الخير، شلونهم شباب؟ شو اخباركم؟ ها شلون طلعت طيور شباب؟ من استوى 9 شباب، ما نداب الا حله، ما طير من الصباح، طلعت بساعة طير. هسه طيور هي مطاردة لحد الان ما بيضة، بس شنو جوعان تاكل هواي تبي تبيض هسه الطيور. بس راح نطير هيكم، صار هاي امس ما طايرة من الصبح للمغرب ما طايرة، هسه طلعتها طيور راح اطيرها. هاي لعيونكم شباب. شوف شوف يا علي، قبل شوية تروح الطيور. يا علي شوف ماشي يروح يا شباب، شوف تبيض الطيور. شوف هاي تلعب تبيض عندي، تروح شمرة حمار. يعني صاير لها يوم كامل ما طايرة، اليوم الا طارت الطيور شوية. هاي تلعب عندي، شوف شوف والله قتلتني هاي الطيارة، ما جاي تخبط الطيور عادي. شوف ليش نامت على البيوت. شوف بيقول قام طير هذا فعل، هذا يجين حمل شوي، هذا يجين عنده تشريع. من الطيور مستوى راح يبيض لانه هنا هيك، اظن عندي وحده نايمه اظن راح تبيض. وذني عندي 3 بعد ما طيرت، واحد نايم بالحله. هذا دفاع من وين راح؟ هاي شباب، لان الاثنين شوفوا مو شي مطيار. هذا جنحه شلون معكس، جنحه ريشه معكس شلون يلف. شوف المطيارة مو شي. شوف هسه هنا فردات، وين فردة؟ هسه هنا انفردن مو شي، يعني خرب الطير الواهس، لا يتخطون وياه لا. شوف شباب، اجاها الغراب شالها شمرها ذيك راحت، قام تشمر. شوفوها هذا بالبداية أول واحد شوي جنحة هذا له تشليع وتصفية من جديد، لأن قام يعكس بجنحة، جنحة جاي يفتر. تحياتنا لكم، هسه شو ردكم شباب؟ شباب نزلت الطيور راح تحط. شباب شوية طيور هنا طايرة ما ادري ما بين 5 6 طلعن قبل هيك راحن. شوف الطير هذا بالأخير شباب، هو هذا. شوف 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 جنحه مو شي، حطين ما يحطين والله العظيم. عاد تلعب الطيور تحط. هاي حطيت الطيور، هذا اول واحد شباب. خلنا نوريكم الطير اللي جنحه مو شي، هذا الفحل جنحه مو شي. تحياتنا لكم.